ناري ما يمكنش اصاحبي، وعلى ماتش، وعلى ماتش. الرجال، الرجال اخويا، الرجال، نهائي كاس العالم الرجال. المنتخب ديال اقل من 20 سنة ربح فرنسا وطلع للنهائي. اليوم عندنا réaction خاص على الفرحة ديال الشعب كامل. فرحونا بزاف. كتعرفوا شنو؟ هاد الجيل ديال الشباب فعلا عنده روح قتالية. شكرا لهم من القلب. يلا بقى عشان نشوف كاس العالم، يلا عشان نمسك كاس العالم، يلا عشان نحتفل بكاس العالم. مستني كل حكمه وهاجموني. لو عايز تتعلم الانتماء عاشر مغاربة، لو عايز تتعلم الوفاء عاشر مغاربة، لو عايز تتعلم الغيرة على علم بلادك عاشر المغاربة، لو عايز تتعلم تقول لابن بلادك خويا عاشر مغاربة، لو عايز تتعلم بنت بلادك تشوفها تقول لها يا اختي عاشر مغاربة. المغاربة مدرسة. شوف الوفاء والانتماء والغيرة اللي عند المغاربة ومتع نظرك. La Coupe du Monde ولينا بحالنا بحال الالمان، بحال البرازيل، بحال الصبليون، finaliste د كاس العالم ديال اقل من 20 عام. انا راه بان ليا بحال باقي تنحلم الكماله د الحلمة ديال 2022. المنتخب المغربي في نهائي كاس العالم ديال اقل من 20 عام، ومبروك علينا وفيقونا من الحلمة، وراه وصلنا للنهاية ديال كاس العالم. راه شي حاجة اللي ما وب10 د اللعابه في المنتخب كلهم خارجين من l'académie محمد السادس. وراه شي حاجة اللي ما تدخلش للدماغ الخوت. ومبروك علينا، هانئا لنا. وبقى فينا بعدا غاداك الزبيري مسكين، هذا البيت الثالث دابا ما كيتماركو، ما كيتحسبش، ما يهمش، واخا ما تيتحسبش له البيت ما يهمش، راك في نهائي كاس العالم. واللي قال شي حاجة يجي يدير دابا احسن منا. المنتخب المغربي في نهائي كاس العالم. انا بال ويلي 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 ويلي، فيق فيق فيق. وداروها السبوعه، داروها السبوعه، داروها الرجال، داروها الابطال. برافو عليكم، برافو عليكم، برافو عليكم، برافو عليكم من القلب. سوا الله يحفظ لكم الصحيحة ديالكم. ما نقولش لك الهضرة اليوم ماشي لعبتو بالروح ولعبتو بالقلب، اليوم لعبتو بالروح، بالقلب، بالرايه ديال البلاد، ولعبتو على التاريخ، لعبتو على التاريخ. شتي انا فاش قصيتو ليا فرنسا، اقسم بالله الا ديتو كاس العالم. شتي فاش قصيتو ليا انا فرنسا وشربتوهم من نفس كاس المرار وذوقتوهم العذاب اللي عيشونا ولا ضحى في نصف النهائي. هذاك هو النهار الكبير عندي انا. ترى ما يمكنش اليوم، راه ماشي فرحه هذه. اليوم راه خص المغرب كامل، العالم كله خصو يحتفل مع المغاربة. ترى ما يمكنش عباد الله، راه اول فريق في العالم كيوصل للنهائي يا عباد الله. عاوتاني نزيدوكم هذه عاوتاني، شوف فيا البكيه، بارك الله، والله الا فيا البكيه. شكرا لكم يا جال، فرحتونا، تحية لكم ديما. المغرب ان شاء الله فوز بكاس العالم ان شاء الله، حنا تيقين فيكم.